والقبيله. الله يرحم الوالدين، الله يجزيكم بخير، رجعوا الله يرحم الوالدين. ساهم ساهم ساهم. سيدنا محمد زيد حيد. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. شنو المشكل ديالكم؟ اول حاجة بعدا المشكل مع محطة تكسير الاحجار اللي كتضر بالساكنه وقريبه من الساكنه. هذا هو المشكل اللي عندنا مع هذا السيد هذا. اليوم كنشوفوا القوات العمومية والساكنه خارجين، شنو اللي هذا بالضبط؟ السيد هذا كيحرض علينا رجال الامن بما فيهم القوات المساعدة بجميع السلطات، كيحرضهم علينا وكيقول بان هذا السيد هذا داعي 10. كنقدم راسي فدية لهاد الناس، لهاد الساكنه، يقتلني انا الاول قبل ما يدير هذا المشروع هذا. حنايا عيينا ما نوصلوا في الصوت ديالنا، وصلناه في القلعه، وصلناه في مراكش، وهذا السيد هذا كي انه هو طاغي على هاد الناس هادو، طاغي وكيدعي بانه عنده نفوذ، طاغي على هاد الساكنة هاد السيد. شكرا، شكرا لكم. نعم سيدي، بغيت تقول شي كلمه؟ الكلمة، الكلمة. اجي ادريس، اجي الكلمة. شوف، الله يرحم لك الوالدين، حمار. كون كان شي حاجه هذوك يتعجاني يشهدوا بانه كان الطريق تما، راه ما كاينش. طريق الشمال. طريق ديال الشمال. من قديم زمان. ديال معنا يعيش معنا، وين يعيش معنا نخليه يدير، واللي يقتل عيطوا لي يعيش معنا. واش عيط ويعيش الطريق يعيشوا. كيجيو صحاب الشمال، كيجيو من دمنات، كيمشيو على ولاد خلوف، على الشريج، على ولاد علي، على ولاد الرامي، وكيمشيو للفريطو، كيمشيو لقلعه. واخا، المطالب ديالكم شنو هي؟ المطالب ديالنا فتحوا لينا الحدود. شكرا، شكرا لكم، شكرا. كان ملك ملكنا والبلاد بلادنا. شكرا لكم، شكرا لكم. كفاعل حقوقي جيت كنتضامن مع الساكنة هادو المتضررين. اي واحد السؤال، هذا السؤال موجه للمسؤولين: علاش هاد الناس هادو ديال اللي كيهزوا اصحاب مقالي الرمال، علاش كيجيو كيصايبوا؟ هو صنهاجي ماشي ولد البلاد، وحنا ولاد البلاد اصليين عن اب عن جد على قرون. قول لي اذا كان عنده شي حاجة يقولها لينا. هاد الطريق هادي جاية من دمنات وكتمر على ولاد خلوف وكتمر على ولاد علي وكتمر. شوف سيدي، انا كان خلينا ما تغلطونيش، الله يرحم لكم الوالدين. تحاوروا معي. وانا غادي نشوف عينه، هو يشد عينه. هذا عيب وهذا عيب. هذا البث المباشر من دوار ولاد الرامي، جماعة سيدي عيسى بن سليمان، إقليم قلعة سراغنة. خروج ساكنة الدوار والمناطق المجاورة. حتى ولاده ما هنا. واش يقدر شي واحد يعيش حدا شي حاجة كتغلط؟ ولا اسمح هذا السيد ما كنسمحوش ليه. خليه يهدر، خليه يهدر. لاش غادي لعندهم؟ لاش غادي لعندهم؟ اش بان من عندهم؟ اش بغيتي من عندهم؟ الله يرحم الوالدين. دايز طلع نوار. والقبيله. الله يرحم الوالدين، الله يجزيكم بخير، رجعوا الله يرحم الوالدين. ساهم ساهم.